نعم استاذ. جاهزين، ما عندنا شيء. علي نجم، علي نجم الفنان علي نجم. استاذ ثائر؟ اي. نعم استاذ. وين كنت انت استاذ؟ يعني احنا صار لنا ساعتين هنا. مو حاسبك. من هذا؟ استاذ الفنان علي نجم الدين. نعم. نعم. شنو شايف؟ ايه؟ منو خابرك استاذ؟ خابروني من العراقي غير. منو؟ محمد؟ محمد حمود. محمد حمود. إيه. لا يا علي. شنو انتم كم منتج يعني يا يجي خابر احنا، انت اولا جاي متعطل والنوب بتقول استاذ عندي ضيف، شلون؟ خليه على الحلقة. اي خليه على وراه استاذ. احنا باقيين ساعة هنا قاعدة. ها؟ لا استاذ عدي، مو هو شاف الضيف. ها؟ الموعد وين؟ شنو استاذ يا غالب؟ شنو اختلاف بيناتكم شنو؟ ها؟ هو مخابرين على برامجنا، على برنامجنا هذا. يا اخي غير طسات. خابر محمد حمود استاذ عندك. شنو خابره غير اكو موعد؟ قل له عليها برنامج. زين يعني مسؤول موقع وين؟ هو استاذ ثاهر اللي يحكي. استاذ خليه يخابر على هنا ينزل. ليش ما يجي؟ ما طول بعدنا ما مصورين. استاذ ليش ما يجي يحكي وياه؟ يقول بعدنا ما مصورين وخليه يحكي وياه. اي خليه يجي. عنده اعداد خليه يحكي وياه. العد شلون الفنان يعني انت احنا نطلع. جعفر وينه جعفر؟ شو جبنا ضيف ذاك اليوم ضل يصيح علينا جعفر. مو شبينا استاذ؟ شنو شبيكم استاذ؟ احنا مو على لان انت راسا هسه احنا نريد نبلش بالحلقة وجاء والله هذا مو الضيف ومو كوميدي. استاذ ما عليك انت، ما عليك. ما شايف التلفزيون. اي ما شايف التلفزيون انت، شلون احنا؟ اي والله. اي ما شايف حتى ذا احنا نفركش. استاذ احنا ناس مقدمين ذاك اليوم يعني قلت لك الولد زميلنا وصديقنا شلون نحرجه؟ انت تعال قل له بالله. اي تعال انزل، مو اعيط استاذ، يعني شلون تحرجنا؟ ليش تحرجونا ويا الضيف؟ شنو جاي ويا نجم جايب انت؟ شنو النجم يعني؟ شنو انت ما معروف؟ شو اذا زميلي واحترمه واعزه خليه يعني شلون؟ استاذ ثائر تعال هنا، اترجاك تجي هنا. شو ليش تحرجونا ويا العالم؟ احكي وياه انت، احكي وياه. وين خابرت محمد؟ وشنو؟ محمد شو يسوي بيه؟ غير اكون انا واحد مسؤول. لا يقول مو على برنامجنا. شنو مو على؟ لا محمد هو على طول يخاف، محمد غير مدير انتاج. زين هو وينه؟ خليه يجي. يا مدير انتاج طلال وجعفر. هسه اللي يريده شنو؟ اللي يريده شنو؟ خليه يجي بس يحكي. انا جيب الضيف، جيبه تعال يا الضيف ثاني. منو الضيف الثاني؟ منو الضيف؟ شنو شعلي هو استاذ؟ لعد شلون؟ هو يقول اذا يطلع زميلي لي انا خليه اذا على برنامجنا. خليه اشوف اذا الضيف احسن من عندي وصديقي وهاي خليه. لا هذا على برنامجنا نصور احنا، اذا ما نصور نطلع. مو هو اللي يقيم. لعد شلون؟ محمد يا مخليه. محمد لعد محمد حمود شلون؟ هل خابره؟ يقول ما ادري هو شو يشتغل الولد. محمد ما ثائر معد. ثائر استاذ ثائر معد البرنامج. عنده ضيف ثاني يقول عندي ضيف ثاني ما اعرف شنو يسوي، ما اعرف يعني انحرجنا ويا الولد هسه احنا. يقول عندي ضيف ثاني ما اعرف شنو. هو البرنامج نفسه ما اعرف. قل على برنامج مال رياض الرحيم السهرة. انا قلبي خلصان محمد. خليجي محمد. شو اسمه البرنامج؟ سهرة. هو المشكلة البرنامج لا اجى معد حكى ويانا، لا جاي يعني هاي عجيبة هاي والله العظيم. شنو ويا استاذ رياض الوادي؟ مو عليك يحكي. قلنا البرنامج مال رياض ورحيم. شنو قلبه؟ ما يحكي على المعد، هو يخابر محمد. انت ليش ما تنزل له لعد اذا تسمعه؟ لعد شلون لعد؟ برنامج استاذ رياض الوادي قاعدين استاذ. قل له على البرنامج هذا. صباح الخير ساعة بيش الساعة بالأربعة اكو صباح الخير حتى نكذب على العالم نطلع نقول صباح الخير. صباح الخير حتى نكذب على العالم نطلع نقول صباح الخير. صباح الخير حتى نكذب على العالم نطلع نقول صباح الخير. شنو صباح الخير؟ بس يا عمي. هذا يا محمد. العصر السجل وطلع الصبح. شنو؟ زين هو غير اكو لا استاذ مو عليك، هو هو تريده شنو؟ تريده تعال تعال خل اشوفك. قاعد بالاستوديو دا اصور واستاذ رياض قاعد، استاذ رحيم طشار. انا ايش مدريني؟ والله العظيم. جعفر ما هو؟ جعفر منو؟ اي هو جعفر هو المنتج. هم ماكو. خليه يجي جعفر استاذ. يلا خليجي خليجي تفضل، اروح انا. على صباح الخير. لعد ياهو موجود. اي هو يقول صباح. يقول مو رياض الوادي، مو غيرهم خاف. لعد. هاك استاذ رياض، هاك استاذ رياض. لعد شلون هسه استاذ؟ اخوي استاذ محمد شلونك؟ ها؟ صباح الخير، احنا هسه الدنيا الليل، صباح الخير. والله ما ادري. ها؟ هي هسه قلنا نصور بالليل ونسوي يعني مخابره البارحة انت على صباح الخير، صباح الخير غير الصبح يسجلونه؟ اي اشتباه. ما ادري والله. اي بس مو هيك استاذ راسا على الضيف تنزل وهذا حكي. يلا اخويا مو حقك استاذ يعني، وحتى يعني شنو منين جاي يكون من المريخ؟ عفو حبيبي ما يتصرف بكيفه ويا اللي يتصرف استاذ محمد حاكى. اقول لك هسه شنو؟ يوميا نحكي نقول هسه احنا شنو؟ ما علاقة بالضيف. شلون راسا لعد مو كوميدي ومو هذا؟ مو كوميدياني ترى، خلي بباله يعني. هو من اول ما اجى قال انا نسجل هاي الحلقة وراه خلي الضيف مالكم استاذ. ها؟ شنو؟ والله ما ادري، ما اعرف انا، حتى ما اعرف بالعراقي. صباح الخير. صباح الخير هنا هي؟ صدق؟ شلون صباح الخير؟ شلونكم عيوني هنا؟ والله ما ادري، خلي يجي الاستاذ ثالث. هو مسؤول هنا؟ اي هو اذا مسؤول خلص لعد نروح، خلص ما نسجله ونروح. بس احنا شلون؟ استاذ شلون هالاحراج هذا؟ ليش شو يسوي اذا هو يقول اذا تنسيق ما عندكم، جعفر يجيب ضيف وحده. شنو مو مشكلتك؟ هسه هو شو يريد؟ بس قول لي شو يريد. يا الضيف انا متفهم، انا شو تريد؟ يلا يسمعك هسه انت شو تريد؟ هو شو يريد؟ هو شنو؟ انا اريد تقول انت شو تريد؟ انا هسه اروح. هو مخابره محمد حمود مخابره استاذ. على لا مخابره هسه صار التباس. هسه انحرج. ها؟ احنا خلينا نسجل هالحلقة هنا 30 دقيقة. هسه خليه ينزل يحكي وياه، انا غير خاطر الاساتذة قاعدين واحبكم هذه. هنا 30 دقيقة استاذ، هو اخونا وحبيبنا. هاي صار مرتين، ذاك اليوم هم سواها. اليوم خابرني قعدت من النوم قال ب3 تعال ب12. بس مو صحيحه رحيم، مو صحيحه يعني ضيف جاي ما يا اخي شنو هو 3 يبلغون جعفر ومحمد. صدق ماكو هسه اجانا هو المعيد اجاك قال زين انت معيد غير تجي تسولف تحكي. اي استاذ انت ليش تحرجنا ويا الضيوف؟ ها؟ لا يلا جينا جبناكم قناة اول شيء وناس شعراء والله هاي صار ناس تحبنا وتقدرنا. شنو مشكلتك؟ مشكلتي انا شنو؟ وانت ليش متاخر هسه؟ انت هسه ليش تحاسبني؟ احنا صار ساعة قاعدين لما راد نب اوفا خليك حاسبك انت. تعال هنا حاكي الضيف، انت مو ظل هناك وتصيح. لا خلاص انا بعد ما اسجل يعني، حتى لو يجي ضيف ثاني او اي واحد. اي لا يسجل، لا يسجل، هو هم ما نسجل، احنا هم نروح. يلا اطلع رحيم، كنا نروح. لا يلا هاي استاذ علي هم احنا نروح. يلا حبيبي يلا. اي لا يسجل، لا يسجل. احنا لا شفناكم. لا مشكور. يلا احنا رايحين استاذ، رايحين. يلا خلينا نروح يا خمد. مشكل تعال شلون نفصلها؟ طلعون. لا خله وصل لي غدا انا مشبق بهاي. مقلوبة. استاذ علي. اهلا وسهلا بك استاذ علي، وشرفنا بحضورك اليوم بحلقتنا. صار بي بالمقلب بعد. سولف لنا شوي على هالقفشه صارت فيك. لا اني يعني خال على بالي بانه اكو نكات، شلون راح اتحضر بالنكات وياكم لان انتم يعني عمالقة مجال النكت حلوين يعني. فما راح على بالي بانه الكاميرا الخفية وما النوب محمد حمود هم قال لك على صوته سيد المخرج. انا قافل ثائر. قلت خليه يجي ثائر بس اذا يجي موجود خليه يجي. هاي كله من عندنا الحكي ولا هذا، بس احنا الله يحفظكم والله مبدعين. الله يحفظك استاذ. الله احنا بين ما نتهيأ شوية نسمع نكتة من رحيم. ايه هاي واحد راد يدين مليون من صديقه، صديقه يقول عمره 18 سنة، هو الولد هم 20 سنة. جاء قال له بعد اخوك محتاج مليون دينار. ذاك قال له لا والله هو عنده بس مليون وضامه دفنتي. قال لي على اساس انت عمرك 90 سنة وتعالج. صدق وتموت. هذا يسمع ود الكبار ضامنهم دفنتي. اكو اثنين، واحد اصدقائهم يصير شغله يخابر صاحبه يقول له تعال لقيت شغله يلا خلينا نشتغل. هذا كم اذا صارت عنده شغله هم يخابر. ذاك اليوم خابره قال له عندنا شغله تفيده. قال له شكو؟ قال له اكو تاجر جايب قاصه كبيرة زين ويريد يصعدها للشقه مالته بالطابق الخامس. قال له بسيطة. قال له ضربت مبلغ زين 250 كل واحد 125 تنحمل. اي اجوا هم بعد استاديه بهاي السوالف. اجوا صعدوا شو اسمه القاصه. بلشوا بيها من 8، صارت ب 12 الظهر، وصلوها للطابق الرابع. على ظهرهم. اي، خابر هذا التاجر، ظل يحكي ويا واحد من عندهم، قال له صدق ما شنو، سد التليفون. قال له ايش بيك؟ قال له والله عندي خبرين لك، واحد مفرح وواحد يضوجك. قال له المفرح شنو؟ قال له المفرح انه بعدنا طابق ونوصل. قال له والمحزن؟ قال له مو هاي العمارة ذيك. بعد عني. لما انكسر ظهره. نشوف ستار اليوم شو محضر لنا طبخه. خل رحب بالضيف عمي. رحب، يلا. اعزائي المشاهدين، مساء الخير على عيونكم الحلوة وبحلقه جديدة من برنامج مقلوبه. اجمل تحية واجمل ترحيب، نرحب بالفنان الرائع الشاب المبدع علي نجم الدين. استاذ علي، شلون الموقف؟ بعد قاعد. بعد انت جيت تنقاد. لا، مو حتى خليك تختلف، إيه، مو حتى تصدق شلون تبلع الطعم. لا بابا، الوجوه ماكو، كلها كلها حزنانه. باوعت باوع عليهم، ارد ابوك منهم شغله. كلها عندهم زين، الولد مفاجأة. يحبوني من قبل. اكيد. هي عبرة، مو كنت اعرف ولا هاي. اكلتنا لهاي الحلقة هي جدا بسيطه، اكله يسمونها كبد الجمل بما عسل حمل. الجبل الاسود. شلون؟ كبد الجمل بعسل الجبل الاسود. زين، عيدها ثلاث مرات. واعطيك جائزه. تعطيني كرت؟ ابو ايش قد؟ حتى أبو لو الواحد. بالمية. حتى لو بالمية. فالمقادير إيه، مال شوف الاكله، أسوأ. الاكلة مالتنا راح نعيد المقادير مالتي: نص كيلو كبده جمل، وكون عازل من اهله. ليش؟ زين، حتى لا اكو مشاكل بالطبخ ولا. زين. عسل جبل اسود كذابي، زيت الحرنفش المعدني. والله زين. للطماطيات. منين يجيبه؟ ملح، سلك، ماش. مجروح. قاصر. زين عيني، اضافه للزيرقون. راح صبغ الاكله. زيرقون، ولنا نخلي بهارات مال برياني. فقبل لا نبدا بالاكله ونحضرها، نسمع نكتة او موقف حلو من ضيفنا العزيز استاذ علي نجم الدين، تصفيق حار. حلو. والله صار موقف، طبعا انا انسى المواقف هواي انسى. اكيد. صار موقف ويا الاستاذ الكبير المبدع استاذ جواد شكرجي. تحياتنا. تحياتنا. بالليل دا احضر مشاهد ثانية ودا نصور مسلسل الماز، فقلت باكر عندي تصوير يا استاذ جواد، يعني لازم اتحضر له وهيئ نفسي وما شنو. اتحضر له بال reaction ات، اتحضر له بالحفظ لازم. شنو. اكيد. مسؤولية. طلعت المشاهد مدري شنو، تحضرت تمام. حلقة من الحلقات ما عندي، قلت يلا هو مشهد واحد، باكر الصبح من اروح للتصوير اشوفه. اشوف. قالوا يا المشهد حلقة الفلانيه، مشهد هالقد، تعال صوره. قلت لهم هذا ما عندي بس اشوفه. شفته وبداية المشهد راجدي زين راجدي زين من زين، شو اتحضر له بعد؟ لا بعد، هاي راح. قلت اخزره اباوع عليه هيك بداية المشهد، ماكو. اول مشهد راجدي زين نظيف. اي استاذ. إيه، هاي واحد صارت عندهم فاتحة وجابوا مولد هاي ام ال battery، فثاني يوم شغلوها، ثالث يوم عطلت ال battery، عطل. اجى ابوهم قال ابويا شغلوها وادم جايتنا، قالوا له حج ال battery عطل، قال دفعوها شنو كورونا. لا، انا قبل عندي بايسكل، كنا طلاب، فجاء واحد قلت له هذا ضوجني ال brake، كل ساعة فلتت المخدة هاي مال ال brake. قال انت ليش تعبان؟ شو اسمه الصينية لحمها. صينية مال البايسكل. قلت له شلون لحمها؟ قال هاي مو تمشي، بس سوي هالشكل تضرب brake. قلت له يا ابو خوش، والله جيت يا مال الحداد ضرب لي اياها قطرتين لحيم، والله تمشي بالبايسكل واسوي هالشكل ولوفات وفنيات. فيمنا واحد مقرم. قرب الساعة. عد هاي العربانه شايفه؟ قلت له انت، قلت له ليش تضرب brake بديك وتعبان؟ قال شلون؟ قلت له اللحم تتنظر. الصينية. قلت له اول شيء وين ما توقف تقدر حتى العربانه تلفها هيك. قال صدق؟ قلت له والله العظيم، ويلتقي يم القهوة، قهوة نلتقي بيها. والله ثاني يوم اجى سريع، اجى علينا، كانت مال شو اسمه المدينة ما مبلطه، اجى سريع قال راح اوصل يم القهوة واضرب brake والوف. فنية يسوي. اجى مشى 200 ما ايش قد سوى هالشكل، ندور عليه ماكو الولد، لقيته يم القوره مال حامض دار شمر انقلب ماكو. لا لا، ودي قاعد بكفر. ثلاثة مزاجين فكروا، قالوا نهرب من السجن، فاتفقوا شو يسوون؟ يحفرون من جوه. من السجن ويطلع، يكون في الطريق يطلعهم وين؟ خارج السياج مال السجن. نزل اول واحد، حفر حفر حفر، لقى مصباح سحري، فرك المصباح، قال له: شبيك لبيك، عبدك بين يديك، اطلب. قال له: وديني لامريكا. قال له: غمض عيونك. اجى لقى روحه بامريكا. ذول الثانيين، قال له: يابا، شو صاحبنا تعطل؟ قال: روح وراه. راح الثاني، اجى باوع، حفر، واصل للنص ماله، حفر شوي لغاية لقى نفس المصباح، فركه، قال له: شبيك لبيك. قال له: ولد قسم ساعة قبل كان يحفر. قال له: اي، وديته لامريكا، انت هسه شو تريد؟ قال له: ما تبني بفرنسا؟ قال له: غمض. باوع، بفرنسا. بقى صاحبهم الثالث خبيث، قال: يعني ذولا اثنين ما يحفرون، لا، شو وقت راح نطلع احنا؟ طب وراهم للهذا، باوع، نفس حفره هواي والمصباح بعد على حطته، فرك المصباح، قال له: شبيك لبيك، عبدك بين يديك، اطلب. قال له: من الساعة 2 شباب دزيتهم. قال له: واحد وديته لامريكا وواحد وديته لفرنسا، انت شو تريد؟ اطلب هسه. قال له: جيب لي امر، نكمل حفر نشرد. المصرى لو ما يجحلوا جاجية تبهدومي، والعصر بالعشارة اكل شبس واندوم، ما بيش يوم وينزرع، ما بيش يوم وينزرع، بس مش تسمى النوم، وبس مش تسمى النوم. هذا شايب قايد له عجل وتوثيه، وجع على لعبه فرق شعبية نهائية يلعبون، وباوع منين يفوت، ماكو مكان، جمهور وهوسه. صار نهائي بعد. الهدف الذهبي كان اخر شيء، ماكو اخر 5 دقائق، ظلت يقول هو يعاين منين يعبر، وهذا واحد قول وذب الدريز، والجمهور كله يركض وراه. هذا باوع شايب وين يعرف هاي السالفة. المهم هذا القول اجى من يمن، من يم الشايب وبالتوثيه طاع، كلمته هيشت الوادم كلها كانت ساكته. ما يدري عبالي شحيتان. انا ولا صديقنا اسمه تحسين، هذا يخاف من اهله، يجيب شرب ويصعد فوق القاطين يفرج غراضه وهاي ويشرب، ما حد يدري به. عم يخاف من اهله. اي ياكل من الجيس. ذاك اليوم قاعد فوق يشرب مؤدب. يقولوا صعدت حبوبتي العجوز، يقول صعدتها اول مرة بحياته تصعد فوق. قال: جده، شو تسوي؟ شقلها اشرب. قلت له: جده، هذا دواء مال معده مال عرب، طب عرب وجابوا لي. يا جده، كان معدته طابوقه ونايمه بها الليل كله، عيب انام جده. قلت لها: لا، صيعوا تشرنا وصعدونا هني. قلت لها: جده، ما هذا مر، قالت وجع ساعة ولا وجع دوم، جده راح اموت، ما حد يوديني للطبيب، شهرتني. قلت لها: قعدي قعدي، وانا اقول هم انا بلي مخ. يقول درت لها بالقلاص، يقول قلت لها شوي ما قالت انا جرعة جده شربت. يقول ضرت مطمط بشفايف. يا جده بعد. قلت لها: عم بدي قاعد شوي ارتقى. جده بعد. اقول له ظلت تحكي على ابوي، قال ويضم التقاعد ماخذه مالتي، صيف القطيعة باعه واخذ فلوسه، وهاي بدريه على امي، بدريه هاي شهرتني شيره. ظلت تتذكر يا قالت تعطيني بعد جد. قلت خلنا نعطيها بعد. قلت طقيتها بقلاص عندي، يقول شو اسمه درنفيسه كسر بيه ثلج، يقول شالته. قالت: اليوم ادشك ويضبط. قالوا بدري ستار المقادير اليوم ما ضبط لنا. اليوم انتم ملتيتوا بالسوالف ولا سوالف حلوة، بس احنا الضيف هم غير عازمة تعبان. هسه نبدي شلون نشوف بعد وين ياكل الضيف اذا يشوف هاي المقادير بوتو. انت طبعا جايب العين والاثر، حتى اذا الي معاملها مضطريت. يا مال شبسه هاي. زين يلا اول ما تبدي تخلي زيت الحرنفش. شوف الحرنفش هو منين جابه؟ لا طالع برا لا شايف ناس من الحرافيش، يقول لك انت لا طالع برا لا شايف. هو كله هو. تضيف كبده الجمل العازل من اهله بما حمل. هاي منين جابها؟ وين رحت الساري؟ لا. ايوه هاي الثانية. وراها تخلي العسل الجبلي الاسود الكذاب، هذا عسل جبلي هذا مصبوغ بالطالبيه. ندري ما النحل صديق مع المقادير. تبدي وبعد شو تطلع؟ السلك شو تسوي بيه؟ دولمه؟ هو تقطع السلك شلون؟ وتجيب سكينة، اي سكين لو هاي. لا سكينة. شوف هذا السلك، هذا فيوز مو سلك. صدق فيوزات. عاشت ايدك. كيبل عندك كيبل. شجرة مال السلك كيبل مال خس. لا دير باقه النزل. يا جماعة انا ما موتني بس رحيم، اطبخ اطبخ لما يقتنع. زين. ذاك اليوم عنده جماعة اربعة عازمهم، قال له على السريع اريد اكله، ما طولوا للباب ما وصلوا. بس كلوها. رحيم انت مستهان بالاكل مالي؟ اسمع. اذا يعني جمل بالسلج. عازم هواي. اي لا تكثر سلق. بس جمل بالسلج. ها؟ سوي دولمه مال جمل، ليش ما نسوي دولمه مال جمل؟ اسمع قالبهم. بدل ما نسمع نكتة شو تضيفون؟ تضيفون زيرقون، خاشوقه وحده. شو يظل بهذا؟ هذا مو مال واحد يصير عنده حرقه في مو بس حرقه راح تصير. تضيفون بهارات البرياني خاشوقه وحده. غير خاشوقه من جاسه. بعد الماش لا تروحون تسلقونه، هو ايش قبل من الدكان شمروه. حصل من الشجرة للخلاط. كافي كافي، هاي اللي جاي كافي. والقاصر وراها على مود الاكل شوية يصير بها نكهة، تضيفون خاشوقتين قاصر. علي شوف هاي خاشوقه. وهاي الخاشوقه الثانية. ايش عجب بعد ما ندري هو حتى ينظف الكبده تنظف. هاي دراسة درست علي، يلا قدرت تحفظ هاي الاحداث. استاذ علي طالعين برا، هو كان بالمكسيك، كتل المكسيك. ورا ما تعوفونه لا تكثرون ملح على الاكل. ليه؟ ملح قليل. ضغط. لا تلح بعد قليل علاوي. ورا هذا تبدا شوية تخليه تتهدر في الشغلة 7 ايام 8 الاكلة. شمس. فنروح نسمع نكتة هسه من استاذ رياض الوادي، وتصفيق حار رياض الوادي. يلا هذا صباحنا عنده محل على الشارع، فاجا ذاك اليوم ما حد يبيع دشداشات، صباحنا يلح. اجى قال له بيش هذا الدشداشه؟ قال له ب 15. قال له انا اعطيك 15 بس عليك القرآن، بيش عليك وانا اعطيك زيادة. حتى لو عليك بش اسمه اعطيك 10 زيادة، بس اريد اعرف. قال له انا تحلفني بالقرآن؟ احنا واقفين. قلت له ايه احلف بالقرآن ويعطيك 10 زيادة عليه. باشا. قال انا بحياتي لا حالف لا صادق ولا كاذب. قلت له قال والله العظيم. هذا مطرب من هاي المطربين الجدد، راح الملحن قال له اريد اغنية كون الطق راسا. قال له هسه راح اسوي لك اغنية وانفخها كل حيلي ببا صدق كذا كذا راسا ترجع. هذا ولد ابو حسين، تحياتنا له وتحياتنا لاهل العمارة الميسان كلها والعراق. اهل العمارة. يقول بالسحور، يقول يجي واحد بس يدق بدربونتنا، ما سحور سحور، راح وجاء سحور سحور. قلت له عمي قعدنا كلها قعدت تدربونه، روح هناك بديش تدربونه. قال لا كلب هناك ما اقدر اروح، كلب هناك ظل الصبح هناك الصبح. بعد موقف لازم تراوسها موقف نكتة او يعني. انا سمعت نكتة يجوز حلو، مو هي النكتة تصدقوني ترى للي يلقيها، انا قلت لكم اياها. صحيح. اكو ديناصور وديناصوره اثنين، جاء عليها قال لها اعطيني بوسه، قالت امشي ولك، قال لما تشوفين انقرضنا من هاي سوالفك. على اساس هم ضالين. كم يرديلي سمرة قتلتيني، جوعان جيتك انا كفاية عشيني، للعنه القطار منا مخلانا، همزين بنجار وقف يم السرج خانه. راح يسولف لنا هذا جاي يحرقونه شلون؟ هذا مقرم معذب اخوته هو بعربانه، فمعذبهم ذولاك يشرب، هو مقرم ويشرب، فهذول السودنوا يابا معود ما يفيدك انت بالنسبة له، ما يرضى. اخر شيء هددوه قالوا له اذا تشرب بعد نحرقك. الا هيك هددوه يخوفونه. فالمهم هم اجى شارب، اخوه كبير قال اليوم احرقه ما يصير، امه قالت ام عمي اموت اذا تحرقونه، قال الا نحرقه. سوى اخوه كبير قال وراها جن قال له يا بنت هذا ستار وراها مدري، قالوا لازم نحرقه. شلون ستار؟ لبط عليه وقال له بابا اخوه كبير كنت ثيه، قال له ادري انت لا التطوطح، لا مأذي العالم، من تشرب. جاب علي نفط وخشب ويريد يحرقه، امه ما رضت، قالت صدق كذا، هم يريد يخوفونه. هو مقرر. اي هو صدق ذبوا علي نفط، وخروا النفط، امه ما رضت، قال هم يريد يحرقوني، صدق كذب، سيخ هندي. هندي. حلو راعي. سوى طويل أبو. شرفك يا استاذ بعد هسه ماعون مخلي هنا هم خذوه، خواشيق اثنين ماخذينهن. شو تحاكينا احنا؟ يا اخي ما يصير هيجي، هسه انت طلبت رجعه وعلى قيمته. عمي شفت عندهم مالتها الساعة. غاليات غاليات. مو على الغاليات رحيم، مو بس هي حاجة شوي نستفاد من عندها انها تفيدنا. وتالي زين والله اريد الله يكون ان شاء الله يعثر كون اذا اخذ، وين الله كون اذا اخذ الماعون يعثر كون بشده ويفك بها دينه كون. اي والله هاي عوض بشده. تحزيجك. ضايق. كل زين. استاذ علي هسه ياخذ الماعون غير يرجعه. والله هسه راح اعطيك الاكل ما ترجع الماعون. لان هو لا الماعون لا يموت هو وياها. هم زين ما ماخذين الخرزه هاي مال المحبس. شوف الخرزه مال المحبس. هاي جلمود جلمود. ابغى مال المحبة. اليوم ما سالت الضيف اليوم. اي هسه راح اساله. اسمع هاي ابو حسين حبيبي سؤال. اي شوي انتبه لي واسترخي. عمتك اخت ابوك صح؟ خاله بنا شو يصير منك؟ ندوخ. عمتي اخت ابوي. اي خاله بنها. عمتي اخت ابوي. لا حد يقول لي ابوك عفوه. خاله بنها. يعني اقول لك عمي. لا سريع سريع. يلا ماشي استاذ علي، هاي جملة ترددها ورانا 5 مرات. لا انت شنو؟ هاي لا هاي لا، اذا قصيرة رجعها. شنو؟ قدر تقول خميس خمش خشم حبش، خميس خمش خشم حبش، خميس خمش خشم حبش. اكتبها واقراها. نشيد. لا هي ترددها وراي. لا عالصوت عالصوت. خمش خشم حبش. بس خميس كمش خشم ماكو كمش. حبش. خمش خمش. لا اقول كمش بس. ما يصير كمش عندنا احنا شوي طويل عليه. عندنا محرمة. يقول له خميس خمش خشم خمش حبش. وتريدها منا سريع ما يقطع. زين وحده خفيفة خفيفة. ماشي استاذ علي استاذ علي استاذ علي. طارق وتقي اثنين ولد. طارق وتقي. طارق ضرب من؟ ضرب تقي. قول طارق طق تقي. طارق طق صدق طق تقي. طارق طق تقي. طارق طق تقي. بسرعة. شنو؟ يلا لا ينقلب. طارق طق تقي. يحصل عندك. يلا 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 استاذ علي. طارق طق تقي. بسرعة. لا ما يصير، لا 5 مرات على السريع يلا، لان اسهل شيء هاي. اغمض مثل الديج وعوعي. يلا طارق طق تقي. طارق طق. لا يا لا انت هسه ما راح شلون راح يجاوب؟ نقول كعب العكبنكب كعب العكبنكب كعب العكبنكب كعب العكبنكب كعب العكبنكب شلونك تجاوب؟ كعب العكبنكب كعب العكبنكب كعب العكبنكب بعد. هو اختصاص وانا زعلتكم. هو اختصاص مال كعب. زين رحيم هسه انت تقول شمس مشمسه وشمس مش مشمسه. شمس مشمسه وشمس مش مشمسه. ها؟ مش مشمسه. كملها. شمس مشمسه وشمس مش مشمسه. ها؟ شمس مشمسه وشمس مش مشمسه. شمس مشمسه شمس مش مشمسه. عافية تصفيقنا. حلو والله تعرف. هسه الضيف على رياض الوادي. لا لا اتحول انا لبا. لا استاذ رياض انا اقول له واحد. يلا انت قل له. سدينا شط السيد والسيد ما سد شطنا. غير هاي هو جاهل. سدينا شط السيد والسيد ما سد شطنا. سدينا شط السيد والسيد ما شط شطنا. حذرنا على الغربية ثلاثتنا نسوق بكية وصعدنا فوق الناعور ذبانا على الملوية ردنا كنتاك وفتوش جابونا دليمية. هذا واحد دز علي القاضي قال انت متزوج؟ قال نعم حضرة القاضي. قال متزوج مرة. قال انت غبي؟ اكو واحد يتزوج رجال؟ قال له اي والله حضرتك. قال له منو؟ قال له اختي. يا شو تسوي؟ في اليوم بالثنتين بالليل دق علي التليفون الارضي علينا. لك بالثنتين بالليل هاي الا واحد مات قبل ماكو بس الارضي. رحت انا قوة، قلت هاي خلنا نشوف. الو. ألو. قال بيت كامل؟ قلت له لا، للرباط يا كامل، يوم العلوان لك صديق. اسمع موقف. شوف شوف شوف. من ستة شوف. بابا النار. شوف على الليزر. بس نار، لا ريحه لا شيء. شنو هاي؟ هي للفار، للجريذي، هذا ماكو اي ستار سفره في الموقف والله. اخذه، بس ترجع على الجدر، ها. شوف هاي البرة تفيد البرة. شنو شلون؟ النكتة شنو؟ برا. جا واحد اسمه ابو زناد، ابو زناد يقول لك طاش الصيت ماله بالهذا، ياخذ خيره، ماكو فال. يعطيها بال اي بوقه شيء ما ادري شنو قال. فواحد من جيراننا بالهذا، من جماعتنا بالولين، باق فلوس ويريد يعرف، قال ليش اتهم العالم كله واي. وجا واحد هذا قال له باوع، تروح لابو زناد ما شو اسمه، قال له، يقول هذا طلع البوقه لو وين ما كان. مشينا، اول ما باع عليه ابو زناد قال له انت ما بيوقف فلوس؟ قال له اي صحيح. قال له تجي مباشر تجيب سعد وجوزة بوه وملح خشن ودرزن مال اوبر وباكيت بخور وتجيب زعفران وطلع لك البوقه. هذا خذان ثاني يوم سواك وراح. اجى قال لما بيت ابو زناد بالباب، قال لهم شكو؟ قالوا له ابو زناد مشيت عليه حرام وباقي فراشاته وما يندل وين راح، يشتكي عليه بالمركز. راح يطلع يوم شو محاضرنا ابو ذيات راح حضرتكم سهريات كوميديه. بس بالمقلوب اقرا. لو مرة مني ضعت لنشد لدور لخم. لخم. وهواك واللي حكي عنك لخمه. لخم. واحتنت دربك زحف لو بيه زرعه. لخم. لخم. وصمت بغيابك عمر لا لشربيت لك ليت لك كون تتسزعل وصحبة لك ليت ناذر نذر من تجي فوقك لطش. لك ليت. وهسه انت جيت وحرت لك ليت طش لخم هذا بالفستق القديم. حبك مقدس يظل لا تظن دسته. دسته. بالرغم ما بالقلب حط مو جرح بس دسته، والقلي والفك اجى مني الحلق دسته. تمنيت قلبك يدر بس يا حصرت مدر، وخلاني ابكي بحزن والوجه ليه مدر. رعدته ولمضت غفل والدنيا زخت مدر، وحجز لك بالمدر بس ورمت دسته. تعال. ذكرنا بالحجي هاي مرة كان واقف رحيم كانت شمسية من طاح الحجي. هو قومه خابرني قال ترى هذا طاح. وذاك البيت كله صار مدار. شلونك الله يسلمك. ايه انا قبل صعد بكوستر، قبل طلعت الموديل مال قميص الحرير. ويلي المقدف. المقدف يا ابوي، انا قاعد يم واحد بكوستر بالاخير وشايب يمنا ادخن كنت. اي تنقهر. سويت الجقار هالشكل وما اشوف الا النار قبت بالقميص مال الولد. مال الولد. ما لحقنا نطفي. سموك. اي هو يطفي لزقه الياخ على رقبته. ظل بس الياخ لزقت. هذا شاب يمي قال عمي ايش لابس انت سفره؟ شوف ستاري حضر لنا الاكلة ما طول الضيف جاء. اخ شوف بابا. وهذا الطبق شنو هاي؟ حطها بكيس بكيس. حطها بكيس لو هشته. طبعا هذا الطبق خلقته كلش حلوة بس اخلاقه كلش ما حلوة. صح صدق والله. شكرا للطباخ الشيف مال رقي ستار اللامي، شكرا ستار. شكرا رحيم مطشر تصوير. والشكر الجزيل لفنان مبدعنا الاستاذ علي نجم الدين. طبعا هسه احكي انا المفروض انا كلش سعيد بحضوري هذا البرنامج الجميل اللي انتم به حقيقة، مو اجاملكم، انتم مبدعين ومحبوبين من قبل الناس. يعني انا من خلال يعني بالشارع واصدقائي واقاربي يعني يحبون ظهوركم بالشاشة، وانا سعيد جدا بحضوري هذا البرنامج. شرفنا بك اليوم ان شاء الله. ما من معد، من مخرج، من اصغر عامل هنا. اتشكر منكم، اشكر الفنانين اللي كانوا موجودين، اشكركم على اطلاق هيك برنامج حلو شفاف جميل، ما بي اساءه للضيف اللي يجي حقيقة. يعني انا كانت نرفزه بسيطة جدا صارت، انتم كنتوا حلوين وتخبلون وعاشت ايديكم على هيك برنامج. اشكرك استاذ. اعزائي المشاهدين، نشوفكم بحلقة قادمة من برنامج مقلوبة. اعزائي المشاهدين، مساء الخير عليكم واهلا وسهلا، وبرنامج مقلوبة. حبك مقدس يظل لا ضد طين بيشان، يعني عيب هاي صار مرتين. لا تباع بوشي ولك انت تباوع علي مرتك الصغير غيرها كاميرتك، ولك خبرتني. خلنا نعيد بس هاي الثانية. استاذ علي لا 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 ما هو لا خليها حلوة. لا عيدها حلوة. لا ما تعيدها. لا عيدها. لا ما تعيدها. اطلع. احنا غير بيد المخرج. اطلع من ال location. عيد. اعزائي المشاهدين، مساء الخير عليكم واهلا وسهلا، وبرنامج مقلوبة.